ففي ناس كتير من اللي عندهم معادلات بيختاروا الشغل الليلي بسبب الموضوع ده. مساء الخير عليكم، يا رب تبقوا بخير وبسعادة وبصحة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على 10 وظائف ممكن إن أنت تشتغلهم أول ما تنزل من المطار، وممكن المهاجر الجديد يشتغلهم من غير خبرة في كندا، من غير شهادات، من غير أي حاجة. لاحظوا هنا يا جماعة إن أنا بتكلم عن وظائف مؤقتة، وظائف بس تجيب لك مصاريف في أول أيامك هنا في كندا، لكن مش هي دي وظيفة الأحلام، ولا هي دي الوظيفة اللي هتجيب لك دخل كبير، ولا هي دي الوظيفة اللي أنت جاي عشان تعمل عشانها المعادلة. مش هي دي الحاجة اللي احنا جايين عشانها، لكن دي حاجة مؤقتة. فيعني حط خط تحت الموضوع ده. غالبية الوظائف دي بتبقى وظائف خاصة بالطلبة، وده اللي بيخليها تقريبا موجودة معظم أيام السنة. تعالوا نشوف أول وظيفة. أول وظيفة ممكن تلاقيها في تيم هورتونز، ودي سلسلة قهوة منتشرة في كل أنحاء كندا، وسهل جدا إن أنت تلاقي فيها وظيفة. دايما بيبقى في إعلانات مكتوبة على الإزاز، ممكن أنت تقدم عليها، وممكن أنت تدخل وتسأل على طول. غالبا يا إما هتبقى بتشتغل ورا في المخزن، أو بتشتغل خباز نايت شيفت مثلا، أو لو أنت لغتك كويسة ممكن تشتغل تحضر قهوة أنت وتقدمها للناس. فده أول حاجة. تاني حاجة ممكن تشتغل مثلا في الوير هاوس أو في المخازن، في مخازن زي بتاعة دولاراما أو بتاعة وولمارت أو غيرها من الشركات اللي ليها مخازن. ممكن تبقى شركات أثاث، ممكن تبقى شركات أجهزة. أي شركات بيبقى ليها مخازن بتبقى محتاج عمالة علشان تشتغل في المخازن دي. كمان ممكن تشتغل كاشير، والكاشير هنا لازم ان انت تبقى عندك ثقة في نفسك، عندك ثقة كمان في لغتك، لان انت هتتعامل مع ناس كتير في بيع وشراء. فلو انت عندك المهارة دي، الموضوع ده هيبقى كويس جدا بالنسبة لك. ولان كندا فيها عدد كبير من المسنين، ففي ناس كتير بتبقى محتاجة ان حد يساعدها في البيت، كتنظيم اكل وشرب، كتنظيم ادوية، كأن هم يساعدوهم ان هم بس يتمشوا بره. اسمها كير جيفر. فناس كتير من اللي بتيجي تمريض بيبقى حاطين الموضوع ده في اعتبارهم، لكن الموضوع ده مش خاص بس بالتمريض، اي حد ممكن يشتغله. زي ما قلت لكم، كل الوظائف دي هي وظائف تعتبر خاصة بالطلبة، وظائف مش محتاجة شهادات، مش محتاجة اي حاجة خالص. خبرتك في العمل ككير جيفر ممكن تأهلك بعد كده ان انت تشتغل في دار مسنين لو كان معاك شهادة تمريض او حاجة زي كده. في كمان الاعمال الموسمية، والاعمال الموسمية دي ما بتخلصش، لان انت في الشتاء عندك تلج عايز يتشال، في الخريف عندك ورق شجر عايز يتلم، في الصيف او في الربيع عندك عشب عايز يتم جزه. وظائف موجودة على طول السنة، وكل دي وظائف مش محتاجة أي شهادات، بتتعلم في الأول وعليها طلب كبير جدا جدا. كمان الأعمال الخاصة بالشيبينج، بالشحن، مجرد إن أنت بتاخد طرد وبتسلمه لحد، زي ساعي بريد لكن في شركة شحن. الموضوع بيبقى بسيط، انت بتروح العنوان بالجي بي اس اللي معاك، بتاخد الامضاء على جهاز وخلص الموضوع. ما فيهوش اي يعني استرس، غير ان انت بس بتدور على باركينج مثلا عشان تركن فيه العربيه او حاجه زي كده. كمان الهاوس كيبنج، والهاوس كيبنج هنا مش بس مقتصره على البيوت، مش ان انت بتنظف بيوت، انما ليها جزء كبير للشركات. الموظفين مثلا بيجوا الشركه الصبح، بالليل بيبقى حد مسؤول عن تنظيف الكاربت، بيبقى مسؤول عن ترويق المكاتب، حاجة زي كده. الوظيفة دي حلوة ليه؟ لأن هي بتبقى بالليل، فأنت ممكن تخلص الشغل في ساعة أو ساعتين، ويبقى عندك وقت كبير. أنت لو عندك مذاكرة ممكن تخلص فيها مذاكرة. ففي ناس كتير من اللي عندهم معادلات بيختاروا الشغل الليلي بسبب الموضوع ده. كمان الشغل في المطاعم، شغل المطاعم متوفر، وممكن تشتغل مساعد طباخ، ممكن تشتغل كاشير، ممكن تشتغل على حسب الشغل اللي موجود فيه. غالبا الشغل اللي في المطاعم بيوفر وجبة مثلا او حاجة زي كده، فانت برضو بتقدر ان انت تقتصد شوية، ومش محتاج خبرة ولا حاجة. بس طبعا لو المطعم نفسه اللي بيشتغلوا فيه هنا مثلا في كيبك فرنسيين كلهم، فانت محتاج ان انت يبقى لغتك كويس علشان تقدر تتعامل مع الناس. من الاعمال كمان اللي فيها طلب كبير هم موظفين الامن. وموظف الامن هنا مجرد ان هو بياخد كورس تقريبا ب $80 او حاجه زي كده، انا بتكلم على هنا في كيبك، واعتقد ان الرينج برضو في باقي المقاطعات نفسه. بتاخد كورس بسيط جدا وبتشتغل على طول. بعد الكورس ده بيبقى لازم تاخد حاجه من البلديه، ترخيص من البلديه او حاجه زي كده، علشان تقدر ان انت تشتغل. واخر وظيفه هي الداتا انتري. الداتا انتري دي مجرد ان انت بيبقى كل الحاجات اللي انت المفروض تعرفها، ان انت تعرف تتعامل
على اكسل، على الكمبيوتر. بس ان بيجيبوا لك مثلا شيت في ورقة فيها بيانات معينة، وانت المفروض تدخل البيانات دي على الكمبيوتر. على حسب الشركة دي بتتعامل مع برنامج معين، بتدخل البيانات دي على البرنامج ده. مهنة بسيطة جدا جدا جدا. كل الكلام اللي احنا بنتكلم فيه كله مينيمم، كله حاجات بسيطة بالنسبة للسالري، بالنسبة للأجور، لكن دي تعتبر أقلهم لأن هي أسهلهم خالص. طبعا في وظائف تانية مؤقتة كتير، لكن أنا ما كلمتكمش عن الوظائف اللي محتاجة إجراءات. يعني مثلا إن الواحد يسوق تاكسي، أو ده محتاج عربية، محتاج ترخيص، محتاج رخصة. تسوق اوبر محتاج ان انت يبقى معاك برضو عربية، محتاج ان انت معاك رخصة ان انت تسوق الشوكة، كورس، وهكذا يعني. فانا ما كلمتكمش عن الحاجات اللي محتاجة اجراءات، انا بكلمك عن وظائف انت هتنزل المطار تدور عليها، تلاقي حاجات كتير قوي متوفرة، وتوفر لك بس مصاريف في اول الايام. تمام. طيب ازاي بقى تلاقي الوظائف دي؟ تلاقي الوظائف دي عن طريق 6 حاجات. حاجتين ليهم علاقة بالبحث، حاجتين ليهم علاقة أو 3 حاجات ليهم علاقة بالمشاوير، هنتعبك معانا شوية، وحاجة ليها علاقة بالصدفة. الحاجة اللي ليها علاقة بالصدفة إن أنت تبقى ماشي تلاقي إيه، يافطة مكتوبة على محل، فتدخل تقدم. ودي كتير خصوصا في تيم هورتونز. فأنت لما تدخل تشرب قهوة كده في تيم هورتونز، بص على على الحيطان، علشان أحيانا بيبقوا كاتبين. دي حاجة ليها علاقة بالصدفة. حاجتين ليهم علاقة بالتدوير، يا إما الجرايد اللي موجودة في المترو، ودي جرايد بيبقى دايما فيها إعلانات مبوبة عن وظائف صغيرة وبسيطة زي اللي احنا اتكلمنا عنها. يا إما إن أنت بس تكتب على جوجل casual works in كذا، وتكتب المدينة أو المكان اللي أنت ساكن فيه، وهتلاقي دي خدمة موجودة في جوجل. هتلاقي يرصلك كده كام وظيفة بسيطة موجودين في الوقت الحالي. طيب في 3 مشاوير بقى. يا اما تروح مشوار لاقرب مركز مهاجرين قريب منك، ودول كتير في كندا. انت لما هتنزل كندا هتبقى عارف الموضوع ده، هتبقى عارف ان في جنبك مركز مهاجرين، هتبقى عارف التفاصيل دي قبل ما تيجي، ما تشغلش بالك بيها دلوقتي. فاقرب مركز مهاجرين ليك بيبقى في ندوات توظيف غالبا كل شهر. فانت برضو روح في الاول، يمكن يكون في ميعاد قريب منك. او ان انت تروح شركات توظيف. شركات توظيف دي هتجيب لك ممكن المهن دي تلاقيها بسهولة عندهم، او ممكن تجيب لك مهنة كمان اعلى شوية. يعني ممكن مهنة تانية بتستمر اكتر فيها شوية. يعني لو صيدلي ممكن يجيبوا لك مهنة كمساعد صيدلي، دي مش مهنة كاجوال ورك. او ان انت تلف على المحلات، ودي الطريقة التقليدية بقى. يعني تروح على كل محل عندكم، وده حاجة عادية جدا، مفيهاش اي عيب، مفيهاش اي مشكلة، متعارف عليها والناس متفهماها. بتدخل بتسأل في وظيفة فاضية، في مفيش، سلام عليكم. ده كان كل حاجة النهاردة، ومن هنا الفيديو الجاي لو هيبقى بكرة إن شاء الله في نفس الميعاد. دمتم بألف خير وصحة وسعادة. سلام عليكم.